السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير. يوم الحد جيت ال marché épices نضرب شي دوره، كاينه الشميشه الحمد لله. هانتوما تتشوفوا، رمضان مبارك الخوت، الحمد لله. يوم 4 ايام في رمضان وواحد ما تحسيناش به، الحمد لله. هي الدخلة ديال marché épices، هانتوما الخوت تشوفوا، تجي شي حاجة تتلقاوها هنا. ها هو كاينين الناس، ها انتم الخوت. ها انتم محتاج شي حاجة تتلقاوها الخوت. ال marché épices هنا marché épices ديال مارسي. ها هو اللوسين تبع 9 اورو، دير كاع 10 اورو، 12 اورو مخلط. جيب لي هذا خصني هذا. عندي ها. اعطيني كرموس ثاني روح. كاين انواع. كل حاجة والثمن ديالها، كل حاجة والثمن ديالها. والخوت. واش راك خويا؟ لاباس بخير؟ والله لاباس، يعيش الله يعاونك. هذه 7. 10 اورو كيلو. دير quatre، دير quatre. كاين الزيتون. قلت هنا marché épices هنا في مارسيل. هنا لداخل الخوت. حوايج ديال الخدمة هنا 5 اورو، كل حاجة والثمن ديالها. هانتوما الخوت، كل حاجة والثمن، 10 اورو، 10 اورو. هانتوما تشوفوا الخوت. هذه تدير 5 اورو، كلشي 5 اورو. كاتب 1 euro البياسة، 1 euro، زيرو تخير. الصابون مارسي. اللي مديرة 1 euro 50. 20 اورو، زيرو تخير. من الداخل ديال marché épices خوت. هنا الداخل ديال marché épices فين كاين صحاب اللحم، صحاب légumes، صحاب الخضرة. ها انتم تشوفوا الخوت، الخير موجود، التمار كل شيء الخير موجود. ها انتم الخوت. ها هو les poissons، السردين ديال 7 اورو الثمن. الحوت قليل. 20 اورو. كاين بلاصة الخضرة هنايا. هانتوما الخوت. ما عامرش مزيان الخوت، باقي ما عامرش ماشي، باقي ما عامرش الخوت. الحامض داير 1.65 كيلو. مطيشه الغاشي باقي ما كاينش. ايوا الخضرة رخيصة الحمد لله. هانتوما تشوفوا. حاجة والثمن ديالها. من الداخل الخوت، هانتوما الخوت. ها اللي 1.20، البنان 1.49. هانتوما الخوت. تفاحة 1.95، 2.50 €. الحاجة والثمن ديالها خوت. الليمون 1.20، مطيشة 1.65. شوفوا خوت اللي دخل يدير ال like بارك الله فيك. خيزة 1.50. شوف الجوطية هنايا، واخا ما حاطيش الناس هنا بزاف. هانتوما شوفوا، هانتوما شوفوا الخوت، ما حاطينش بزاف هنا. هانتوما شوفوا خوت الجوطية هنا ديال مارساي. نتوما الخوت، نتوما شوفوا واخا ما حاطينش بزاف، قلال هادشي. الجوطية ديال مارساي هنا. Pour les paris. Le 2, le 2, 5. مزايرينهم البوليس مبقاوش يحطوا بزاف ولا شي قليل. هانتوما الخوت، الخير موجود، الخضرة موجودة. هانتوما تشوفوا الليمون ديال العصير 2.20 €. خبز السمون، الشباكية. المارشا باقي خاوي مع رمضان، الناس باقي ناعسة. انتم اعزروا التخير. خير موجود. خوت هنا marché épices هنا في مارساي تيعمر بالحد. هانتوما شوفوا الخوت، شوف السلع الخير موجود الحمد لله. هانتوما شوفوا هو 5 اورو، قال 5 اورو زيرو. تخيل انتم الخير موجود. انتم الخوت هاكا كاع اللوز شي خير موجود. خوت اللي دخل يدير like، يتابونا في القناة فضلا ليس امرا. بارك الله فيكم خوت. خوت ها هو الفيديو عيسالي دابا، وشكرا اللي دار like وشكرا تابونا في القناة فضلا ليس امرا. بارك الله فيكم، تحياتي لكم، مع السلامة.